الموت والحياة في يد اللسان. فاكرين المرأة الكنعانية، كنعانية يعني وثنية، يعني مش بتعبد ربنا. شفت المسيح بيصنع معجزات، تقول له ابنتي خلاص يعني خلاص ماتت مثلا، تعال اشفيها، يقول لا يؤخذ خبز البنين ويطرح للكلاب. ده اختبار، المسيح لا يقصد إهانتها. تقول له الكلاب تأكل من الفتاة الساقط من مائدة أربابها، تقول له عظيم هو إيمانك، اذهبي ابنتك شفيت. فاكرين في الجمعة العظيمة لما نقول مع اللص اليمين اذكرني يا رب متى جئت في ملكوتك، في قطعة يقول لك ايه، طوباك يا ديماس اللص ذو اللسان الحسن المنطق، لسانه اللي صرخ يقول لك كده، كان اللصان يعيرانه، اليمين والشمال كانوا بيعيروا المسيح لأنهم مصلوبين معاه. وبعدين كده قلب ديماس تحرك وقال لزميله نحن بعدل جوزينا، احنا نستاهل اللي احنا فيه، أما هذا فلما يفعل شيء خاطئ اذكرني يا رب متى جئت في ملكوتك. لسانه الحلو الحسن المنطق يسمع صوت ربنا يقول له ايه، اليوم تكون معي في ايه، في الفردوس، اليوم تكون معي في الفردوس. قصة في الكتاب المقدس شبه طريفة، كان في حرب بين رجال جلعاد ورجال إفرايم، أسباط أو قبائل يعني. فإفرايم ما يعرفوش يقولوا الشين، حرف الشين، زي مثلا إيه في لغات ما يعرفوش يقولوا العين، عادل يقول لك آدل ما يعرفش يقولوا العين، أو الخاء في برضو، وفي بلاد كل كلامهم خاء زي ألمانيا كده، يعني في لغات كده. فجلعاد أهل جلعاد وأهل إفرايم حاربوا بعض، فانتصر أهل جلعاد وصلوا لمضيق كده زي مضيق قناة السويس، زي أي مضيق من المضيقات كده، وحبسوا أهل إفرايم فيهم، عايزين يعني زي اللي حصل الأيام دي. فأهل إفرايم عايزين ينفدوا من المضيق ده، هم أهل جلعاد وقفوا ناس رجال جنود مثلا يعني، عايزين يعرفوا هو ده إفرايمي ولا جلعادي، الشكل واحد كلهم يهود شكل بعض، يقولوا قول ورايا قول شبولت، إذا قال سبولت يبقى إفرايمي يتقتل، وإذا ما عرفش ينطق الشين واخدين بالكم حرف، قول سبولت شبولت، يقول سبولت سبولت تبعت. شوفوا حرف الموت والحياة كان في يد اللسان، هذا تمثيل صارخ، لأن اللسان ممكن يقود إلى الحياة، ممكن يقود إلى إيه؟ إلى الموت. طب هنروح بعيد ليه؟ مصر أول سقطة لآدم كان من لسانه، مش كده ولا إيه؟ ربنا يقول له هل أكلت من الشجرة؟ يقول له ما حول اللي أنت اديتهاني، قال له يا عم اعترف يا عم توب، قال له أخطيت يا رب، ويروح لسانه ويسأل حواء تقول له ما الحية اللي أغرط لسان برضه، مش كده ولا إيه؟ ما كانت أول سقطة للبشر كانت بسبب اللسان، خلي بالكم من لسانكم.